ما عمري كان كيسحاب ليا غادي ندخل لشي بلاصة وغادي ندور فيها العالم في 7 دقائق. بلاصة جامعه كاع ثقافات العالم، من ثقافة هندوسيه، ثقافة اسيويه، ثقافة العرب، ثقافة المسلمين، ثقافة ديال كلشي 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 كلشي. كما كنقول لكم الخوت، so في هذا الفيديو الخوت، 7 دقائق غادي تسركل فيه ثقافة العالم. الخوت، وجدوا لي راسكم، وجد شلعيبه ما تشرب ولا تقصي ولا شلعيبه، وتمتع ليا مع راسك وحل عينيك مزيان، ونتمنى هاد ال plan هذا يعجبكم الخوت. Peace. ديروا abonner. А почему не получается? Точно, кто в лес, кто по дрова. Кто как хотел, так Точно, что нужно, чтобы получилось одинаковые, все одинаково делают. Да, договориться и нужен хореограф, лучший архитектор. Я буду вашим хореографом. المهم الخوت، دابا حنايا في هذا المتحف هذا، هو اكبر متحف هنا كاين كنظن في روسيا كامله، فهمتي، ماشي في سان بيترسبورغ. واكبر متحف كاين في سان بيترسبورغ، اكبر متحف كاين في روسيا. ولا بغيتي تسركل فيه وتكملوا، فهمتي، كاين فيه بزاف د البيبان، وعلى حساب كل واحد كتشري ticket ديالو. ولا بغيتي تكملوا خصك ما عرفتش نهار ولا. وما خديت ticket كبيرة هنايا وحنا غاديين، سميتو Ermitage. هادشي كامل هنا ذهب الخوت، هانتوما شوف، هادشي كامل ذهب هنايا. دابا جيت لهاد الجهة اللي هنايا فيها بزاف ديال les cultures، ديال زعما ثقافات اخرين، فهمتي، زعما les tableaux ديال ثقافات قدامين اخرين، بحال هذا الباب هذا هنايا وفوق منا هذا ديال هولندا. دخلت شفت التصاور ديال هولندا واللعيبات. كاين هنا ايطاليا واسبانيا واللعيبات. وما ندخلوا نشوفوا هنا بخط الظلام، نحاول نصور لكم شي لعيبات من هنا. ندخلوا لهولندا. تراخ داخل شلاخ هنا هولندا، ماشي تراخ الفرماج الاحمر ديال هولندا. ديروا abonner. هنا الخوت كتلقى ملي كتاخد ال guide كدير واحد زعما انا ال guide ديال هذا اللي كيعطيك معلومات على هاد كل تصويره وكذا، فهمتي. هنا كل تصويره كتكون عندها رقم، باش هو ملي كيكون كيهضر كتعرف انت اين التصويره كيهضروا عليها. بحال بهذا كيقول لك انايا 339، كيقول لك هادو واحد خوتنا كانوا مضاربين حيت كانوا شادين الماحيه، الماحيه هنايا وسكروا وبداو تيضاربوا، هما هو تمجاو تيفكوهم، هما جوج مراوات شارفين تما. وكان عنده قرض حيت كان هو خدام في جامع الفنا. هما تما راه انا بان لي العيد الكبير ديالهم اخوتي، لقيت تصويره من العيد الكبير ديالهم في هولندا، شي مسلم وقيله ولا شي حد كان شحال هادي ودار العيد الكبير ديالو. ها ال sarcasme الخوت، الضحك، فهمتي؟ ماشي داكشي، ماشي بصح. هذا الخوت هنا هو الكرسي ديال بيتر الأعظم. والله ما كرهت الخوت، والله مشي نقدر نريح. كان يبدا داكشي ديال ميسي impossible. وهذا الخوت الجانب العربي. عرفتي راه بديت نعيا الخوت ديال بصح هكذا. هذا الجانب العربي الخوت، فهمتي؟ هنايا هذا الخوت هذوك اللي طيروني، ها هما فين، ها هما هنايا. هاي واحد الخوت ديال ايران، هادو الخوت ديال ايران شوف طيروني. هادي الخوته فيها طاووس. هاد الخوته هادي شوف كي دايرة هي هنايا، فيها بحال شنو هذاك الشيء، شيطان ولا لعيبة ولا ما شنو داكشي. اصبر نوريها لكم مزيان. ديروا abonner. وليت الخوت داير بهذاك المرة الشارفة، غادي وكنجلس، غادي وكنجلس، غادي وكنجلس، فهمت؟ البلاصة اللي فيها واحد، هاد البلاصة اللي فيها السكيت بزاف. انا المهم قلت لكم اخوت ولي داير بحال شي مرة الشارفة، غادي وكنجلس. ليش هاد الصوت هذا؟ كما ديال شي تفرقية عاود. انتم باقيين هنا. المهم الخوت راه عييت انا ديال بصح. دابا انا في الباب الاول وصافي، غادي نمشي بحالاتي نعس كدا، حيت غدا عندي compétition كدا. المهم ال vlog غادي يسالي هنا، متنساش like، commentaire، subscribe، وما كاينه راه ما كاين الحب. تبقى شوف vlog. تهلا. ديروا abonner.